قبل ما تسولني في privé على الكرياتين، تفرج في هذا الفيديو. واش الكرياتين stéroïde؟ لا. واش الكرياتين كيخزن غير الماء في العضلة وصافي؟ حتى هي لا. واش تقدر تاخذ الكرياتين اثناء التضخيم؟ هادي ممكن. ومنين تكون كدير تنشيف؟ حتى هي وإلا كنتي ما كترينيش كاع واش تاخدو؟ حتى هي واش هو مكمل امن؟ كاين اكثر من 500 دراسة كتقول يقدروا البنات حتى هما ياخدوه بطبيعة الحال. واش غادي ينفخني الا خديتو؟ لا، ما غاديش ينفخك. واش الا خديتو غادي يضرني في الكلاوي ديالي؟ لا، الا كانوا مزيانين وما فيهم حتى مشكل. déjà اشنو كيدير بالضبط؟ تيزيدك تريني بشده كبر في la salle وكيعاون الدماغ ديالك. بلاتي بلاتي، قلتي الدماغ ياك؟ اييه، الدراسات بينات باللي كيزيد من الادراك وكيعاون على التخلص من الاكتئاب وكيحمي من الامراض العصبية بحال الزهايمر. واخا، وشحال ناخذ منه؟ بين 3 و 7 غرام في النهار، وناخذو حتى في ايام الراحة. اييه، كل نهار خذو. وشنو غيوقع ليا الا زقلت شي نهار؟ ما تزقلش النهار اللي من وراه. واش انا محتاج ندير التحميل ديالو؟ ماشي بالضرورة. واش خصني ناخذ واحد المدة ونحبسو مده اخرى؟ حتى هي ماشي بالضرورة. واش خصني نشرب بزاف ديال الماء الا كناخذ كرياتين؟ خصك ديما تشرب الماء بين 2.5 لتر حتى 4 لتر، بغض النظر واش كتاخذ كرياتين ولا لا. واش من نوع ناخذ؟ créatine monohydrate. فاش من وقت ناخذو؟ وقت ما بغيتي. واش نقدر نخلطو مع مشروبات اخرى؟ عادي تقدر تخلطو، ولكن راه مذاقو بحال الدواء، خلطو مع شي حاجة مذاقها زوين. واش كاين فرق بين الكرياتين غبرة وحبوب ودوك الاشكال الاخرى؟ لا، ما كاين حتى شي فرق. واش غيوقع ليا الا حبستو؟ الكرياتين اللي كان مخزن في العضلات ديالك غيرجع للطبيعي، ولكن واش غنفقد التطور اللي وقع ليا بسببه؟ لا، غير ما تحبسش l'entraînement. المهم كانوا هادو الاسئلة الشائعة على الكرياتين. باقي عندك شي سؤال اخر خليه ليا في commentaire. نتمنى نكون افدت. ها نمرتي ديال ال coaching، وما بقى نقول لكم that's it. كان معاك يونس.